فيكنج MB 446 سيد الميدان الروسي وسره الفولاذي المعدل. في أعماق التركة العسكرية الروسية ما بين دبابات T-90 وطائرات سوخوي وجدت حاجة ملحة لتحديث السلاح الشخصي. مسدس ماكاروف الذي خدم بإخلاص لعقود لم يعد قادرا على مواجهة الضغوط العصرية ومتطلبات عيار 9x19 ملم العالمي. فمن مصانع إجميك ولد المسدس الذي جمع بين القوة البدائية للمدرسة الروسية والاشتراطات الهندسية للمنافسات الغربية. إنه فيكنج MB 446 النسخة المتحولة من مسدس الخدمة ياريجين BYA. الميلاد والتطور التاريخي من غرتش إلى فيكنج. التحول والنسخة الأصلية. بدأت قصة فيكنج مع مناقصة الجيش الروسي في أوساط التسعينات لاختيار مسدس جديد يتجاوز محدودية ماكاروف ذو عيار 9x18 ملم وسعة 8 طلقات. المصمم فلاديمير ياريجين قدم النسخة الأم MB 443 غرتش، والتي تم اعتمادها رسميا في عام 2003 بعد اختبارات شاقة. كانت هذه النسخة العسكرية تصنع بإطار فولاذي ثقيل ومعدل لاستخدام ذخائر روسية قوية خاصة. ولادة النسخة المدنية فيكنج MB 446 لم تقتصر الطموحات على الجيش. في أعقاب اعتماد BYA سعت إجميك لفتح أسواق التصدير والرماية الرياضية. هنا ظهر فيكنج MB 446 كنسخة ملائمة للقواعد الدولية، حيث تم تعديل نظامه للعمل بشكل أكثر اعتمادية مع ذخائر 9x19 ملم بارابيلوم المعيارية. المدى والأرقام القياسية. يمتلك فيكنج ماسورة بطول 112 ملم، وبفضل ثقله النسبي وتصميمه المتين يقدر المدى الفعال له بحوالي 50 مترا عند رمي أهداف نقطية، وهو مدى ممتاز لمسدس خدمة. كما يتجاوز المدى الأقصى لتأثير الطلقة حاجز 200 متر. هندسة الإغلاق وفلسفة المواد. يعد فيكنج انعكاسا مباشرا لفلسفة المتانة الروسية مع قبول بعض المرونة العصرية. أولا، آلية العمل والإغلاق. يعمل المسدس بنظام ارتداد الزلاقة القصير المغلق، وهو النظام الأكثر شيوعا لتحمل ضغط 9x19 ملم. التشغيل يتم عبر مطرقة خارجية مكشوفة تمنح الرامي إمكانية الحركة المزدوجة والمفردة، والتي تسمح بسحب الزناد بشكل أنظف وأخف في وضع الحركة المفردة لزيادة الدقة. ثانياً، فلسفة المواد. الزلاقة والماسورة كلاهما يصنع من الفولاذ الكربوني المعالج حرارياً، خاصة الماسورة المطروقة بالبارد لضمان أقصى عمر افتراضي. الإطار. هنا يكمن الفرق عن النسخة العسكرية الفولاذية. ففي معظم نسخ فيكنج MB 446 الرياضية تم الاعتماد على إطار من سبيكة الألومنيوم، مما قلل وزنه النهائي إلى حوالي 950 جراما وهو فارغ. ثالثاً، سهولة الفك والتركيب الميداني. يصنف نظام الفك في فيكنج على أنه بسيط وعملي. لا يتطلب السلاح أي أدوات خارجية لتفكيكه للتنظيف. يعتمد على دبوس كمفتاح جانبي يتم تحريره بعد موازاة الزلاقة، ومن ثم تنزلق الزلاقة والماسورة وينابيع الارتداد للأمام. تعكس هذه البساطة منهجا يهدف إلى صيانة السلاح في أقصى الظروف العملية. مر فيكنج بتعديلات عدة لزيادة فعاليته للرمي الرياضي وفتح أبواب التصدير. فيكنج النسخة المحسنة. تركز التحسين على الملائمة الهندسية. تم تعديل شكل مقبض القبضة وتحسين موده لجعله أكثر راحة لأيدي الرماة. كما حصلت آلية الزناد على بعض التنقيحات لجعل ضغط الزناد أكثر اتساقا. فيكنج سبورت وفيكنج برو، هاتان النسختان هما ذروة التطوير الرياضي للعائلة. الميزات المضافة. زودت بمواسير أطول تتجاوز 120 ملم لزيادة دقة التصويب وسرعة الفوهة. كما تم توفير نقاط تعليق لأجهزة الرؤية المتقدمة ومعوضات الارتداد، وهي إضافات حاسمة لأي سلاح يهدف إلى منافسات الرماية العملية،
IPSC. مواجهة الزعيم فايكنغ ضد سيزي 75. لتقييم فايكنغ بشكل عملي يجب وضعه مقابل سيزي 75 الذي يعد معيار المسدسات ذات المطرقة الخارجية في نفس سعة النار. هوية الإطار والاستقرار: سيزي 75 يعتمد على منهجية زلاقة تنزلق داخل الإطار الكامل، وهي هندسة تقلل من اللعب الميكانيكي بين الأجزاء، مما يجعله أكثر ثباتاً وأكثر دقة في الاختبارات المخبرية. فايكنغ يتبع التصميم التقليدي، وهو أسهل في التصنيع الجماعي، لكنه قد يترك بعض الهوامش. أداء الزناد: على الرغم من أن فايكنغ حسن زناده في نسخ فايكنغ إم، إلا أن سيزي 75 يبقى عالمياً هو المتفوق من حيث سلاسة الحركة المفردة وجودة نقطة الكسر للنار، وهي نقطة حاسمة لكل رام محترف. سعة النار والاقتصاد: يتفوق فايكنغ بوضوح في سعة مخزنه القياسي 18 طلقة وفي سعره الأقل، مما يجعله الخيار الأمثل للجيوش والمؤسسات التي تبحث عن أقصى أداء بأقل تكلفة ممكنة. خلاصة القول: يتفوق فايكنغ في القيمة وسعة النار، بينما يتفوق سيزي 75 في الدقة المطلقة والتصميم الهندسي المستقر. المميزات والعيوب: لا وجود لسلاح مثالي، ولفايكنغ MP 446 نقاط قوة وضعف يمكن تلخيصها بوضوح. أبرز المميزات: قوة النار الفورية، سعة 18 طلقة مع عيار 9 في 19 ملم تعطيه أفضلية حاسمة. الاعتمادية: نظراً لجذوره العسكرية، فهو يعمل بكل فعالية مع مختلف أنواع الذخائر. سهولة الصيانة: نظام فك ميداني بسيط لا يتطلب أدوات. قيمة عالية مقابل السعر، يقدم مواصفات سلاح خدمة ممتازة بسعر أفضل. العيوب المحورية: جودة النهاية المتباينة، انتقادات وجهت لبعض النسخ المبكرة بشأن معالجة سطح الأجزاء. ثقل الزناد في وضع الحركة المزدوجة، فضغط الزناد في وضع الحركة المزدوجة ثقيل وغير مناسب. ثقل الإجمالي: لا يزال أثقل من مسدسات البوليمر المعاصرة مثل كلوك. ندرة قطع الغيار، لصعوبة التوفر خارج المناطق الروسية. وفي الختام، إن فايكنغ MP 446 ليس المثالي، لكنه ترجمة روسية ناجحة لفلسفة الكفاءة والمتانة. ولقد نجح في أن يكون له موقع ثابت في حلبات الرماية، وأن يكون سلاح جندي ورام على حد سواء. سؤالنا لكم: هل ترى أن توفير متانة فايكنغ وسعة ناره يستحق التضحية ببعض سلاسة الزناد التي تتميز بها الأسلحة الغربية؟ شاركونا آراءكم في التعليقات. وإلى أن نلتقي مجددا، ابقوا بأمان. إذا أعجبك المقطع، اشترك في القناة واضغط إعجاب وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد.